من منا لم يسمع عن سفينة تايتانيك التي صرح ملاكها باستحالة غرقها؟ لكن القدر كان له رأي آخر، حيث غرقت السفينة بعد 4 أيام فقط من رحلتها الأولى. كان حادث غرق التايتانيك مادة خصبة للنظريات والأساطير التي ظهرت بعد حادثة غرقها، لطالما أثار ذلك الكثير من الأسئلة والجدل. فهل غرقت سفينة التايتانيك حقاً؟ ما سر تلك الرواية التي تنبأت بغرق التايتانيك؟ هل كان هناك ثمة مؤامرة وراء غرق التايتانيك؟ ما سر ذلك التابوت الفرعوني المرتبط بالسفينة؟ وهل لغرق السفينة علاقة بلعنة الفراعنة؟ في فيلمنا الوثائقي هذا سنعرض لكم قصة سفينة التايتانيك وأبرز النظريات والأساطير التي دارت حولها. ابقوا معنا. نرحب بآرائكم ومقترحاتكم التي تتوافق مع سياسة قناتنا فيما هو مرتبط بالمواضيع التي من الممكن أن نعرضها عليكم. شكرا لكم. ما إن تم بناء سفينة التايتانيك عام 1912 حتى امتلأت الصحف بأخبار تلك السفينة العملاقة التي قيل عنها أنها أقوى سفينة صنعها البشر، وما من قوة قادرة على إغراقها مهما كانت. ومع كل تلك الدعاية الرهيبة للتايتانيك، كان من الطبيعي أن يهرع الكثير من الناس لعيش تجربة الإبحار على متن تلك السفينة التي لا تقهر. فأبحرت التايتانيك من بريطانيا في طريقها إلى الولايات المتحدة الأمريكية، وعلى متنها أكثر من 2000 راكب من طبقات اجتماعية مختلفة. مضت الأيام الثلاث الأولى بسلام بالنسبة للتايتانيك، لكن في اليوم الرابع حلت الكارثة. فقد ظهر جبل جليدي فجأة أمام السفينة التي كانت في أوج سرعتها. عجز طاقمها عن تفاديه، وارتطمت السفينة بجبل الجليد، ليتسبب الارتطام في ثغرة مخيفة بجانبها الأيمن، وتمتلئ في غضون دقائق بآلاف الأطنان من مياه البحر، لتبدأ رحلة من نوع آخر عبر ظلمات المياه إلى قاع المحيط الأطلسي، مصطحبة معها قرابة 1500 روح ممن بلغ بهم حظهم العاثر أنهم لم يجدوا قوارب نجاة كافية لتقلهم إلى بر الأمان. عندما وصلت سفينة كارباثيا في الصباح لنجدة ركاب سفينة التايتانيك، كان الوقت قد فات بالفعل، فقد غرقت السفينة تماما قبل ساعتين من وصول النجدة. فما كان من كارباثيا إلا إنقاذ ما تبقى من ركاب تايتانيك الأحياء الذين كانوا على متن قوارب النجاة القليلة، في حين غرق باقي الركاب، ولم يتم استعادة سوى 328 جثة من أصل 1523 راكبا لقوا حتفهم في تلك الليلة الرهيبة، في واحدة من أسوأ الكوارث البحرية في التاريخ. تلك هي حكاية سفينة التايتانيك التي تداولتها وسائل الأخبار على مدار سنين طويلة. لكن هل كانت السفينة التي غرقت هي التايتانيك حقا؟ رغم مرور قرن كامل على غرق التايتانيك، إلا أن الجدل حولها لم يتوقف، خاصة بعد أن تم اكتشاف وفحص حطام السفينة مؤخرا، ليخرج البعض بنظرية مثيرة للاهتمام، هي أن السفينة التي غرقت لم تكن التايتانيك، وإنما كانت سفينة أخرى تدعى RMS أولمبيك. تلك السفينة التي تكاد تكون متطابقة مع التايتانيك، لا تختلف عنها سوى في الطول وعدد الفتحات. قد تم إبدال تلك السفينة بالتايتانيك وإغراقها عمدا للحصول على أموال التأمين. ترجع بداية القصة حسب ما ذكر أصحاب تلك النظرية إلى عام 1911، عندما اصطدمت سفينة أولمبيك بسفينة حربية بالقرب من جزيرة وايت، لم تعد صالحة للخدمة. كان من الضروري إيقافها وإجراء التصليحات عليها، فكان ذلك ليتسبب في تأخير إطلاق سفينة التايتانيك. كما أن الشركة المصنعة للسفينتين لم تكن بوضع مالي يسمح بكل ذلك، لذا قامت الشركة بإبدال السفينتين وإجراء بعض التعديلات على سفينة أولمبيك حتى لا يلاحظ أحد عملية التبديل، ومن ثم إغراقها للحصول على أموال التأمين. تلك الفرضية رغم قسوتها إلا أنها تبدو منطقية إلى حد كبير، فهناك العديد من الأمور التي تدعمها، منها أن عدد فتحات سفينة تايتانيك على سطح سي كان 14 فتحة موزعة بالتساوي كما بدا واضحا في الصور التي نشرت للسفينة.
لكن يبدو أن عدد الفتحات قد زاد بطريقة ما ليصبح 16 فتحة غير موزعة بالتساوي، وذلك في آخر صورة التقطت للسفينة قبل مغادرتها للميناء. يبدو أن الشركة قد بذلت قصارى جهدها لإزالة أي اختلاف بين السفينتين، إلا أنها لم تتمكن من تغيير عدد فتحات السطح سي. ليس هذا وحسب، بل إن الأرقام التسلسلية للسفينة الغارقة والتي اختلفت عن الرقم التسلسلي لسفينة التايتانيك تدعم تلك الفرضية. في حين كشف تفكيك سفينة أولمبيك عام 1935 أنها كانت تحمل الرقم 401، وهو الرقم التسلسلي المخصص لسفينة التايتانيك. بالإضافة إلى كل ذلك، يقال أنه بعد العثور على حطام السفينة قد سقطت عدة أحرف من كلمة التايتانيك ليظهر الحرفين M و B من كلمة أولمبيك محفورين على السفينة. لم يقتصر الأمر على الحصول على أموال التأمين فحسب، فقد أثيرت فرضية أخرى مثيرة للجدل تقول بأن جون بيربونت مورغان رجل الأعمال الأمريكي الشهير والذي مول بناء سفينة التايتانيك قد تخلف هو وجميع أفراد أسرته عن الرحلة. فهل يعقل أن مورغان قد خطط لتلك الحادثة لقتل منافسيه جاكوب أستور وإيزيدور شتراوس وبنجامين جوجنهايم، والذين لقوا حتفهم بالفعل على متن تلك السفينة؟ هناك أسطورة أخرى مرتبطة بغرق سفينة التايتانيك، إذ يعتقد البعض أن سبب غرق السفينة هو لعنة الفراعنة. فبحسب شهادة بعض الشهود الناجين، كان مخزن بضائع السفينة يضم تابوتا لأميرة فرعونية تدعى آمن رع، يقال أنها تسببت في كوارث لكل من تعامل معها بشكل أو بآخر قبل أن يتقرر التخلص منها بشحنها إلى نيويورك على متن سفينة التايتانيك. نعم، لقد اصطدمت السفينة بجبل جليدي كان السبب في غرقها، لكن كل ذلك كان بفعل لعنة الفراعنة. هذا هو رأي أصحاب تلك الأسطورة، لكنهم بالطبع لم يتمكنوا من إثبات فرضيتهم الغريبة. لم يتوقف الجدل حول سفينة التايتانيك عند هذا الحد، فما إن غرقت السفينة حتى استرجع العالم تلك الرواية التي أصدرها الكاتب الأمريكي مورغان روبرتسون بعنوان العبث عام 1898، أي قبل غرق السفينة ب14 عاما، والتي تناولت بشكل مذهل قصة غرق سفينة تايتانيك باستثناء بعض الاختلافات البسيطة، رغم أن التايتانيك لم يكن لها وجود وقت صدور الرواية. تدور رواية العبث حول سفينة ركاب ضخمة تدعى تيتان، وهي أكبر سفينة ركاب تم بناؤها على الإطلاق. قد كانت مواصفات تلك السفينة تشبه إلى حد كبير مواصفات سفينة تايتانيك، وكما شاع عن التايتانيك فإن تيتان أيضا لم تكن قابلة للغرق بسبب مقصوراتها المانعة لتسرب المياه. ليس هذا هو الشبه الوحيد بين الكارثة الخيالية والكارثة الحقيقية، فكلتا السفينتين يمكن أن تحمل حوالي 3000 شخص، وقد كان لدى تيتان 24 قارب نجاة، في حين كانت تايتانيك تمتلك 20 قارب نجاة، ربما لثقة ملاك السفينتين باستحالة غرقها. ثم بدأت كلتا السفينتين رحلتهما المميتة عبر المحيط الأطلسي في أبريل، في حين كانت الأمور تسير على ما يرام في الأيام الأولى، إلى أن فوجئ طاقم السفينتين بظهور جبل جليدي أمامهم، فعجزوا عن تفاديه لترتطم السفينتين بالجبل، ويتأثر جانبهما الأيمن بشدة قبل أن تبدأ كلتا السفينتين بالغرق. لقد بلغ مورغان في روايته من الدقة إلى الحد الذي وصف فيه حكاية التايتانيك منذ بنائها وحتى غرقها بتفاصيل يستحيل أن يعرفها ما لم يخض الكاتب بنفسه تجربة ركوب سفينة التايتانيك. فكيف علم مورغان بذلك؟ كيف أمكنه قراءة المستقبل أو التنبؤ به بتلك الصورة المدهشة؟ بغض النظر عن نظريات المؤامرة التي تحيط بسفينة التايتانيك، إلا أن هناك العديد من الأسئلة المحيرة التي لم تجد إجابات شافية حتى الآن. لماذا كانت السفينة مسرعة إلى هذا الحد الذي عجز معه طاقمها تفادي الجبل الجليدي؟ لماذا لم يكن لدى طاقم السفينة مناظير؟ لماذا تجاهل طاقم السفينة الإشارات من سفن مجاورة بوجود جبل جليدي؟ لماذا لم تكن هناك قوارب نجاة كافية؟ لماذا تجاهلت سفينة كاليفورنيا إشارات الاستغاثة التي أطلقتها التايتانيك رغم أنها كانت على بعد أقل من 20 كيلومترا منها؟ والسؤال الأهم، هل كانت هناك مؤامرة حقا وراء غرق التايتانيك، أم أن كل تلك الأمور محض صدف لا أكثر؟